وقف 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 وقف، تو تفضل. مشهور. حبيبي. مشهور، يريد صورة وياك. مشهور انا اليوم امس. اريد اخذ الصورة وياك. صورة؟ اخذ صورة؟ خادم انا؟ ليش ما اطلع من البيت؟ حياة المشاهير صعبة. ما لا. رحنا على الطابة. لا والله نروح. اه. والله. يلا نروح، والله نروح. شنو عندنا؟ ما يخالف. اوقف اوقف، هذا شايفينه باليوتيوب. اوقف اوقف. ماكو شيء، ايش تردون؟ يطق وياك صورة. طقون صورة؟ ايه. اخذوا صورة. انتم وين شايفيني؟ على اليوتيوب، بس راح وش- نشترك على الفيس. انشروا. يلا، هاي الصورة لازم ننشرها. قصينا ياسر. إيه، لازم ننشرها على لازم الفيس. ننشرها على الفيس. هلو شباب، بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم انا طالع بالشارع وطلعت بالباسكل لان ال charger بالغسيل، باسكل هذا مالي بالصمون، وصورت ويا متابعين، المتابعين صوروا وياي. راح انشر هذا الفيديو بالانستا والتيك توك، صعدوا explore. احبكم. حياة المشاهير صعبة يا اخي. اكو واحد منا يجي ياخذ له صورة، نطش بروسهم، صعدوا لنا story. شو؟ وقف وقف وقف. عليكم السلام، انا مشهور، ما عرفتني؟ والله ما عرفت. اجي اخذ لك صورة، هي فرصة. شو القصة اخوي؟ أربعة فرعنا ما عمي شو يعرفون. السالفة؟ مشهور. دخيلك، بعد مو دراجة. اوف يا الله، مو بني ضيم. هلو، لك ايش بيك؟ انا مشهور. مشهور، تسحب تسوق بايسكل؟ لان ال charger بالغسل وجيت اغير جو بالباسكل. اريد الرقم. ما انصح. لك ايش بيك؟ انا بنمشي بالشارع، 10 منا يطيحن و10 منا. هم داكم بدل 10 دحن وراك. اوي، خجلتيني. بدل الدراجة كلها من وراك انت. رايح باب المدرسة، تروح صاحبتك صاحبتك بصاحبك. لعبة اليوم يوم انتظرتني لعب ساعة عسكري. شو طرقعة؟ ما راح لعب ساعة عسكري، تحكي صدق انت؟ هسه والله شلون شو تسوي؟ يلا. شنو سويت بيه؟ يلا حسين كملها بسرعة، صاحبته سمتانتني. تاني توجك مع صاحبه وشك. مثل وشك بالصومالي. بالصومالي وجهك هذا الحلو. وقف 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 وقف. سلام عليكم. السلام عليكم. شلون من عطلات؟ ايوه صاحبي. صورة صورة. لا ما صور. لا، عيد عيد يا سيلفي يابا. ما ارتاح لكم، ما صور. لا لا، هذا مشهور، لا. ما صور وياكم. شنو ما ترتاح عمي؟ ما ارتاح لكم. عمي عطلات. عطلات، عطلات، شنو عطلات؟ تعال تعال. عطلات. صورنا. مبينين من دراجتكم. صورنا. عطلات. انا نفسيا ما اطيقكم، ما اصور وياكم. عمي شاروخ خان، ليش ما تصور؟ احنا غير متابعينك. متابعيني فعلا؟ متابعينك اي. جيب الموبايل، انا اصور وانا خادم. تعال منا انت، احلى صوره ويا الشباب. هاي الصوره، راح اصوركم فيديو لان انتم متابعيني وانا خادم. شكرا. تدللون. شكرا. هلا شكرا. شباب. العتاب، شكرا جاك اليوم شان. وين متابعين، التقيتم بالشارع وانا رايح للسوق. سلم على اخوتي. هذا اخواني. الفيديو كمل. أمامي. هاك الموبايل. شكرا شكرا. روح هناك شوف الصور، روح شوف الصور. تعال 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 هناك. شوفها شوف، نضحك فيها، والله حلوه. اوكي ماكو. ايه خاف، خليها معك فوق الدراجه، ورجل دراجه، الممثل فوقنا. هلو شباب، بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم انا طالع بالشارع ومتابعين صوروا وياي. انا ما اريد اطلع بالشارع، حياة المشاهير صعبة، بس يعني لازم. والله شو تسوي؟ شنو سويت فيه؟ تروح وترجع، تروح وترجع، وينك؟ دلع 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 يا صاحبي. هاي ايش بيك؟ انا مشهور. مشهور، تسحب تسوق بايسكل؟ انت باسكل لان ال charger بالغسيل، جيت اغير جو بالباسكل. كاني يسموني قاهر البنات، منين شو يطيحن؟ 10 منا و10 منا. هم قويون. شوف.